إذا ذوقك راقي فهاي الموديلات راح تخطف قلبك من أول نظرة. هلا بيكم، وياكم فصالة علينا، واليوم جايبيلكم تشكيلة جديدة من فصالات الدشاديش الصيفية للعام الجديد بتصاميم عراقية فخمة ولمسات ناعمة تخبل. هاي الموديلات تجمع بين البساطة والأناقة بطريقة مرتبة جدا، وتخلي كل إطلالة تبين راقية وفخمة بدون أي مبالغة. كل موديل بتفاصيل صغيرة لكنها تضيف فرق كبير بالشكل النهائي وتعطي حضور قوي يخطف الانتباه من أول ثانية. إذا تحبين الدشاديش العراقية الناعمة والموديلات اللي تبين مرتبة وعصرية، فأكيد راح تلقين بهذا الفيديو أفكار حلوة تساعدك بالتفصيل والخياطة واختيار style المناسب. هواي بنات يحبون الإطلالات الهادية اللي تبين فخمة بطريقة بسيطة، ولهذا ركزنا بهاي المجموعة على التصاميم الناعمة والتفاصيل المرتبة اللي تعطي لمسة راقية لكل موديل. الأناقة الحقيقية مو بكثرة الزخرفة، الأناقة إنه الموديل يكون بسيط لكن حضوره يبقى قوي وهيبته واضحة. وبالنهاية خلي style ك دائما يعبر عن ذوقك ويخلي إطلالتك مميزة بكل مناسبة. وتابعوا فصالك علينا حتى يوصلكم كل جديد من موديلات الدشاديش العراقية والترندات الفخمة.